اوه هايو، اهلا بيكم في القسم الاخير من حكايه تشين الشيطان ال 18. ايوه زي ما سمعتوا كده، ده القسم الاخير من الموسم الاول، والموسم الثاني هينزل قريب باذن الله. بس اتاكد ان انت مشترك في القناه واعمل لايك للفيديو ده عشان اعرف ان انتم متحمسين للجزء الجديد وكده. وخليني دلوقتي اقول لك ما حدث في الحلقات السابقه. بعد ما تشين فاز في التحدي ودخل حمام الاسلاف مع القديسه، وكمان حصل على قوه روحيه جديده، وده غير انه عرف السر اللي كان مستخبى عليه من صغره. وده لما الاب يانج استدعاه وحكى له كل حاجه حصلت. هنا بيقرر تشين انه ما يستسلمش للي حصل له ويدور على اللي قتل امه. يا ترى تشين هينجح في ده ولسه الدنيا مخبيه له ايه؟ يلا بينا نشوف. بعد ما تشين قرر خلاص انه ينتقم من اللي قتل امه، الاب يانج بيقول له ابوك لقى شويه ادله عن مكان الحبه الحقيقيه وهيروح يدور عليها قريب. اتبع طريق ابوك ولاقي الحبه، وباباك هو ما كانش ناوي يرجع للطائفه تاني، بس بسبب ادائك المذهل هو قرر يرجع مره تانية، علشان كده استعد. فبيتفاجئ تشين وبيقول له استعد لايه بالظبط؟ فبيرد يانجو بيقول له هتعرف لما يجي الوقت المناسب. وبكده انا اكون خلصت معاك كلام النهارده. وعلشان ما انساش خلي بالك من الجنيه زوهو، وبرغم ان الجزيره العايمه مليانه بالكنوز، بس في كنوز كتير جدا في السماء والارض. بيرجع تشين لمقره تاني وبيستخدم لؤلؤه نايوان وبيتحكم في شبح الدماء. بيقول له حلو انك تحصل على بذره روحيه في يوتشي. انا بعد ما فحصت الشيء ده واضح ان جواه طاقه روحيه كبيره جدا. يا ترى ايه هو اصل الشيء ده؟ صقل الروح ما بيتمشاش الا في عالم الروح، وده بيحتاج لطاقه روحيه كبيره جدا، والعمليه دي صعبه جدا. هنا زوهو بتقترح عليه اقتراح وبتقول له طب انت ليه ما تاكلش الشيء ده؟ بعدها على طول تشين بيستخدم البذره الروحيه علشان يخرج الطاقه الروحيه اللي جوه الوحش ده. بتحول طاقه تشين الروحيه الطاقه الروحيه لشبح الدماء، وفجاه شبح الدماء بيحس بوجع كبير جدا. في نفس الوقت بطلنا تشين بيحس بنفس الوجع، وفي اللحظه دي بيقول تشين لما روحي بتلمس الشيء ده احنا الاتنين بنتوجع. واضح ان الموضوع مش هيبقى سهل طالما الطاقه الروحيه مش متجانسه، ومستحيل الواحد يطور من نفسه طول ما هو بيمتص الطاقه الروحيه لحد تاني. في اللحظه دي بيدخل جو بيقول لي تشين وصل لك تحدي من الابن ال14. بيتفاجئ تشين وبيقول له انا خدت الجينز جيم بتاعته المره اللي فاتت، هو لسه عايز يتحداني. فبيرد عليه جو بيقول له الابن ال14 مش بقوه التانيين، بس قدر يخترق لعالم دهوراما بمساعده عيلته، وكمان قدر يوصل للمستوى الخامس فيه. في اللحظه دي بيقول له تشين طب قول لي فين مكان التحدي؟ فبيرد جو بيقول له في جناح قتال جبل كانج يانج لطائفه يوها. الجناح ده مخصص لمعارك ابن الامبراطور، ما بيتفتحش الا في الوقت ده، وكان مقفول من مئات السنين، وده من الابناء اللي ماتوا في المكان ده، علشان كده بيقولوا عليه مقبره ابناء الملوك. وواضح ان نيه جو هي قتلك. الابن ال14 بيعمل كده علشان يستعيد قلاده الشينز جيان بتاعته، وانا هرفض التحدي بدالك. لسه تشين هيرد عليه لكن بيقطع كلامه النظام ان في مهمه مؤقته، وهي الذهاب لجبل كانج يانج، وكمان تسجيل الدخول لما توصل لجناح القتال. هنا بيتفاجئ تشين وبيقول ايه هي السلبيات اللي هتحصل لو رفضت التحدي؟ فبيرد جو بيقول له لو رفضت هتتمنع من دخول الجناح ده طول حياتك، ومفيش اساسا غير اتنين الا هيقدروا يدخلوا الجناح ده، وهما الاتنين اللي بينهم التحدي والدخول ليه خطر جدا على حياتك. انت قتلته قبل كده وخدت القلاده، فمفيش داعي تقتله تاني ولا تخاطر بنفسك. فبيرد عليه تشين وبيقول له لا يا جو، انا خلاص قررت اني اقبل التحدي ده. بيتكلم تشين ما بينه وما بين نفسه بيقول انا لو رفضت التحدي هتمنع من دخول الجناح ده طول حياتي، وبكده مش هقدر اكمل مهمتي وانا لازم اكملها. بينتقل بينا المشهد في جناح القتال، بيوصل تشين وبيلاقي في ناس كتير جدا هناك. بيقول له جو التحدي ده اول واحد من مئات السنين، علشان كده طبيعي يجذب اهتمام الناس من طائفه يوها. بيخرج الابن ال14 لجناح القتال وبيقف قصاد تشين. بيقول له انا ما كنتش متخيل انك تتجرأ وتيجي لحد هنا برجليك. فبيرد تشين وبيقول له ليه ما جيش انت مجرد فاشل، ازاي تتجرأ وتتحداني اصلا؟ واضح ان انا ما ضربتكش كويس المره اللي فاتت، فانت عايز تتظبط مره تانية. فبيرد الملك ال14 واللي هو والد جو بيقول ما فيش داعي يا ابني ان انت تتكلم مع الحساله ده. هو بيقول لتشين انت ما كانش ينفع تاخد القلاده بتاعت ابني وتدمر طريق عيلتنا، ما تلومش الا نفسك دلوقتي بقى على اللي هيحصل معاك النهارده. فهنا بيبتسم تشين وبيتريق عليه وبيقول له انت العجوز الوحيد اللي لسه متمسك بالطريق ده. فبيغضب الملك ال14 جدا ولسه هيهاجم تشين، فبيظهر حراس البوابه وبيقولوا ان مش مسموح للغرباء ان هم يدخلوا الجناح ده، الابن ال18 هو اللي حقه يدخل هو وابنك بس. بيقفوا حراس البوابه وبيقولوا القتال في الجناح ده بيوصل للموت، ومش ممكن لاي حد ان هو يدخل ويوقف القتال ما بينكم، والقتال مش هينتهي الا بموت واحد من الطرفين او الاستسلام. بيدخل
بيدخل تشين الجناح القتالي وبيقول لنفسه انا حاسس ان انا شامم ريحه الدم في كل مكان، وده غير ان الجدران لونها اتغير بسبب لون دم الضحايا. بيستغرب تشين في الوقت ده وبيقول انا لحد دلوقتي ما جاليش اشعار اني سجلت الدخول، من الواضح كده ان انا لسه ما دخلتش لنقطه القتال. وبيبدا الرهان على مين اللي هيكسب. هنا بيراهن الملك ال14 على نص ارض العيله بتاعته لو خسر ابنه. في الوقت ده ما حدش بيراهن على بطلنا تشين لانه لسه في عالم الفنون القتاليه، لكن الابن ال14 في عالم دهوراما. في اللحظه دي بيراهن جو كل فلوسه على الابن ال18، فبيتفاجئ الكل. في الوقت ده بيحاول المسؤول عن الرهان انه يقنع جو انه ما يراهنش بكل فلوسه على ابن الملك ال18، وبيقول له انت تعبت في فلوسك دي وهتضيع على الفاضي. لكن جو بيصمم على رهانه وبيقول له انا مؤمن بابن الملك ال18، انا مؤمن ان هو هينجح وهيحطم وش ابن الملك ال14 دلوقتي. في الوقت ده بيعلن اللي مسؤول عن الرهان عن قفل باب الرهان وبدء القتال. في اللحظه دي الجنيه زهو بترفع ايدها وبتراهن بجزيره يانج العائمه على فوز ابن الملك ال18. هنا الكل بيكون متفاجئ وبيقول لها اللي مسؤول عن الرهان انت بتهزري صح؟ جزيره يانج العائمه احد الجزر الثلاثه العايمه في طائفه يوهو، نادره جدا. الجزيره دي ملهاش مثيل في العالم كله، على حد علمي هي ملك الابن ال18. هنا زهو بتطلع له الشاره اللي بتتحكم في الجزيره واللي اداها لها تشين قبل كده. في اللحظه دي بيطلب منها الراجل انها تستنى لحد ما يتاكد انه كان ممكن يقبل الرهان ده او لا. بيدخل للمساعد الكبير وبيساله، وبنشوف في المشهد اللي بعده الابن السابع بيتكلم مع الشيخ العجوز وبيقول وان هو متفاجئ جدا من غباء الجنيه زهو ورهانها على الجزيره العائمه. بيقول للعجوز كلم المساعد الكبير واتفق معاه ان الجزيره دي تكون لينا وهياخد حلاوته. فبيرد عليه العجوز وبيقول له سلف يانج ورا الجزيره العايمه وممكن تكون في مشكله. في اللحظه دي بيبتسم الامير السابع وبيقول له هي قاعده قديمه اللي معاه الرمز المميز هو المتحكم في الجزيره العائمه ومحدش يقدر يخالفه. حتى سلف يانج لو ما كانش مبسوط بتغيير الملاك العائم للجزيره العائمه ده مش هيقدر يعمل حاجه. وبعدين هم بيساندوا الابن 18 علشان خاطر الجد يانج. وقتها لو ضيع الابن 18 الجزيره العائمه وقتها الشيخ يانج هيتخلى عن دعمه ليه، وساعتها الجزيره العائمه كلها هتكون تحت سيطره قوتنا. على طول بيروح العجوز علشان ينفذ الخطه وينفذ كلام الامير السابع. بعدها على طول بنشوف المسؤول عن المراهنات بيخرج وبيوافق على الرهان على جزيره يانج العائمه. الكل في الوقت ده بيفضل يتريق على الابن ال18 واتباعه، وجوه جناح القتال بيبدا القتال بين الابن ال18 والابن ال14. الابن ال14 بيضحك وبيقول لتشين انصحك تتراجع عن اختراق عالم الدهرمه ووصلت فيه للمستوى الخامس، وانت لسه يا دوبك عيل في عالم الفنون القتاليه. فبطلنا تشين ما بيهتمش لكلامه وبيفضل يتريق عليه. وهنا بيستخدم الابن ال14 قوته وبيظهر حواليه هاله حمراء كبيره وبيتضاعف حجم كف ايده جدا وبيكون ضخم. وفي اللحظه دي تشين بيحاول يستدعي لؤلؤه نيوان وبيقول لها اديني انفجار، لكن بطلنا تشين بيتفاجئ ان ده مش بيحصل ولؤلؤه نيوان مش بتستجيب ليه. ساعتها الابن ال14 بيضحك عليه وبيقول لتشين لنفسه اكيد في شيء غلط في المكان ده. هنا الابن ال14 بيقول له صحيح نسيت اقول لك ان في جناح القتال قيود خاصه وما ينفعش تستخدم اي شيء تاني غير قوتك الحقيقيه. انت استخدمت لؤلؤه نيوان قبل كده وهزمتني واستوليت على الشينزي شيان بتاعتي. انت فاكر انا غبي اني قتلك تاني ولا ايه؟ انا قتلتك تاني بس علشان انا متاكد من اللي انا بعمله النهارده هتكون نهايتك يا تشين. وبره جناح القتال بنشوف الكل واقف يقول ان زمان الابن ال14 قضى على الابن ال18. جو بيكون قلقان جدا على تشين على عكس الجنيه زهو اللي بتكون مطمنه جدا للقتال ده. المهم بنرجع تاني جوه الجناح وبنشوف تشين بيضحك وبيقول للابن ال14 بتقول القوه الحقيقيه كويس، انا عايز اشوف قوتي الحقيقيه وصلت لفين. بيتضايق الابن ال14 وبيهاجم تشين بجسم الهيمنه. تشين بيستخدم جسم ملك الشمس وبيوجه ضربه قويه جدا للابن ال14 بتصيبه. هنا بيتفاجئ الابن ال14 وبيقول هو مش في بدايه عالم القتال، ازاي وصل لقمه عالم القتال بالسرعه دي؟ انا ما كنتش متوقع ان مستواك يتقدم بالسرعه دي، انا فعلا قللت منك. تشين بيضحك وبيقول له انت مين علشان تحكم عليا؟ الابن ال14 بيقول له بتتكبر على ايه؟ كلنا زي بعض ابناء امبراطور، وبعدين مستوايا برضو لسه اعلى منك وفي عالم عظيم وانا متاكد انك ما تستحقش تكون خصمي. بيهجم الابن ال14 بايديه الاتنين وبيقول لتشين انت هتموت النهارده. هنا تشين بيستخدم تقنيه الكلب اكل القمر، والكلب ده بيطلع يجري على ايد الابن ال14 الكبيره وبيعضها. وقتها الابن ال14 بيكون متفاجئ جدا وبيساله ايه هي التقنيه دي، وعلى طول بطلنا تشين بيستخدم تقنيه التنين والفيل وبيدوس على ابن الملك ال14. ابن الملك بيترمي على الارض وبقه بيجيب دم كتير جدا، والكل بره بيكون متفاجئ من قوه تشين وانه ازاي قدر يهزم الابن ال14 بالسهوله دي. لكن للاسف القتال ما بيكونش خلص على كده، وبعدها بيقوم الابن ال14 وبيتحدى تشين وبيستخدم هيئه اللورد بالكامل. بيكون جسمه كله بالكامل تضخم والكل بيتفاجئ وبيقولوا خلينا نشوف الابن ال18 هيتصرف ازاي دلوقتي. بعدها الابن ال14 بيقول لتشين اذا كان عندك جسم ملك الشمس فانا ممكن استخدم هيئه اللورد الكامله. بيبداوا القتال هما الاثنين والابن ال14 بيكون اقوى وبيضحك وبيقول لتشين انت مجرد نمله قدامي. بيدوس برجله جامد على الارض، في الارض بتتشقل، لكن
لكن بطلنا تشين ما بيهموش كل ده، بيرجع يقتله تاني والابن ال14 بيحاول يوجه ضربه قويه بايده لتشين بس تشين بيتفاداها، بيقول له بالطريقه دي انت ما تقدرش تتحداني وجه الوقت علشان ننهي المهزله دي. بعدها الابن ال14 بيطلع اقوى تقنيه عنده وهي قبضه وانج. هنا بيقول بابا ابني استعمل اقوى اسلوب قتال عنده واكيد الابن ال18 هيموت المره دي. بس المفاجاه اللي ما كانتش على البال ولا على الخاطر ان بطلنا تشين بيقدر يتصدى ليها بكل سهوله. في اللحظه دي الكل بيتفاجئ وهنا بيبتسم تشين وبيقول لهم دلوقتي جه دوري علشان اوريكم المعاناه. بيستخدم تشين دانتي يعني الخلود وبتكون حواليها هاله كبيره من القوه. وفي اللحظه دي تشين بيوجه ضربه قويه جدا لقبضه وانج وبيرميه بعيد عنه. بنشوف جو غضبان جدا وبيستخدم انفجار الطاقه وبتبدا الهدوم اللي عليه كلها انها تتقطع. فجاه بيتحول جو لعملاق ضخم وبيقول لتشين انت ازاي قادر تتحمل وتقف قدام قوتي دي؟ انا قوتي زادت بمقدار 18 سنه من التدريب. وبيوجه له ضربه قويه جدا لتشين لكن بطلنا تشين بيقدر برضه انه يتفاداها وبيطير بعيد عنه. هنا بيقول للملك ال14 واضح ان ابني بقى مرهق ولازم يقتل تشين في اسرع وقت ممكن. لكن تشين بيتكلم معاه في الوقت ده وبيقول له احنا جه وقتنا علشان ننهي المعركه دي. بيطير في الجو وبيبقى حواليه هاله كبيره من القوه الناريه وبيوجه ضربه قويه جدا لجو. فجو بيقع على الارض وبيجيب دم من بقه وبيقول له انت ازاي قادر تخفي قوتك طول السنين اللي فاتت دي؟ فبيرد عليه تشين وبيقول له انا ما كنتش محتاج ان انا اخبي قوتي من حساله زيك، انا موهوب جدا بس انا ما كنتش مهتم بالصقل كل السنين اللي فاتت دي. بيستسلم جو في الوقت ده وبيبقى مصير المعركه ما بين ايدين تشين. بس تشين بيقول له انت تجرأت وتحدتني وكان في نيتك قتلي علشان كده انا هاخد روحك. ساعتها جو بيتكلم مع تشين بكل ذل وبيقول له انا بتوسل ليك ما تقتلنيش وانا هديك كل اللي انت كنت عايزه. فبيضربه تشين برجله وبيقول له كفايه المره اللي فاتت انت بدلت حياتك بالجنس شيان بتاعتك، المره دي مفيش حاجه هتنفعك يا حبيبي. فبيهدده جو بيقول له انت لو قتلتني دلوقتي فانت هتعادي عيلتي كلها ومحدش هيسيبك الا بموتك. في اللحظه دي تشين بيغضب جدا وبيديله ضربه قويه وبيقول له صبري بدأ يخلص، لو فضلت تتكلم كده انا هقتلك يا جو. بيرقع جو قدامه وبيفضل يعيط وبيقول له انا ممكن اقطع الاتصال بالجنس شيان بتاعتي وتبقى ليك تماما. الكل بيتفاجئ وبيقول ابو جو انت كده هتتخلى عن هويتك كابن ملك. في اللحظه دي بيقول تشين لجو مش غريبه انت سلمتها ليا علشان ما قطعتش الاتصال بتاعك بيها. فبيقول له جو بعد ما خسرت مرتين قدامك انا ما عادش عندي الثقه ان اقاتل تاني على عرش الامبراطور وبكده اقدر اديك السيطره الكامله على الجنس جيان قصاد حياتي. بيستخدم جو في الوقت ده قوته علشان يقطع الاتصال مع الشينز جيان وبيقول بقطع الاتصال معاها هخسر قاعده الصقل وانت محتاج تحط دمك عليها علشان تنتمي ليك. بيعمل تشين كده فعلا وفي اللحظه دي الجينز جيان بتتحول لقوه كبيره بتدخل جوه تشين. فبيقول تشين واضح ان هي دخلت جسمي واضح ان جواها نوع من القدره العليا اكيد هي مش رمز للمكانه وبس. في اللحظه دي بيتدخلوا حراس الجناح وبيقولوا لتشين روح المنطقه الاساسيه دلوقتي علشان تقابل اباطره السلالات السابقه. هنا تشين بيضحك وبيقول اخيرا انا سجلت الدخول. وبعد ما تشين بيروح لهناك بيشوف التماثيل بتاعه الاباطره الحجريه وبيسال نفسه هم دول اباطره الماضي. بيظهر له اشعار من النظام بيقول ان هو نجح في الدخول لجناح فانتنج وحصل على التقنيه الخاصه 9 تحولات للروح ودي كمكافاه ليه وتشين بيكون مبسوط جدا. بيقول تشين في الوقت ده دي شكلها تقنيه تكرار الروح ولان الروح غامضه جدا وصعب ان هي تنمو فما فيش غير 3 منها بس في العالم وكل واحده منها هو كنز لا نهائي لكل القوى الكبرى. وبعد ال9 تحولات بيتم الوصول للروح الخالده وفجاه بيحس تشين بحركه في المكان. بيحس تشين ان في احد التماثيل الحجريه بيتحرك وهنا التماثيل كلها بيبداوا يتحركوا. بيتكلموا التماثيل مع تشين وبيقول له احنا الاباطره السابقين. بيطلبوا منه ان هو يركع عليهم علشان يبشروه بالطريق العظيم اللي مستنيه. لكن بطلنا تشين كالعاده بيرفض طلبهم ومش بيركع عليهم. بيقول لهم اذا كان الطريق العظيم زي ما بتقولوا ليه ما بقاش حد امبراطور عظيم حقيقي بعد الامبراطور يوها واللي كان امبراطور عظيم ليوها لمده 100,000 سنه. وبالرغم ان طائفه يوها مليانه بالشخصيات القويه بس انتم بالنسبه لي شويه حجاره. التماثيل بيتضايقوا جدا وبيفجروا هالتهم وبيقولوا له اركع قدامنا والا هتموت. بس خلينا نقف هنا شويه. ده هو القسم الاخير في الموسم الاول من حكايه تشين الشيطان ال18. بس ما تقلقوش القسم اللي جاي هينزل قريب وما تقلقوش برضه لان في حكايه حماسيه جدا جدا هتنزل بكره واحسن من حكايه تشين 1000 مره. ودلوقتي هسيبكم مع عرض ترويجي للحكايه علشان اعرفكم انها جامده قوي. يتجسد في عالم تحكم فيه القوه العظمى حيث لا مكان للضعيف والقوي يملك كل شيء ولكن لم تعطيه الحياه فرصه للعيش بهناء. ده هو شياء وبعد ما تملك منه المرض وكان على سرير الموت وتخلى عنه كل تلاميذه وعلى حافه نهايه حياته بتديله الدنيا فرصه تانية علشان يستعيد مجده ويكون اقوى امبراطور جحيمي في العالم. فيا ترى ايه هو التطور اللي هيحصل عليه وهل هيقدر يقف في وش اباطره العالم؟ حكايه مليانه بالصراعات ما بين
بين اعضاء الملوك والطوائف الشيطانية. فمعادنا بكرة مع الحكاية دي، ووروني بقى آراءكم في الكومنتات، ويلا اشوفكم الفيديو الجاي. سبحان الله وبحمده، سبحان ربي العظيم. سلام.